السلام عليكم اخوان، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. قبل ما نبداو القصة ديالنا الخوت، كنتمنى ديروا like وديروا اشتراك وتبارطاجيو الفيديو. الناس اللي باقا ما مابونيش يتابوناو وخليو شي commentaire زوين، وخليكم مع ال intro. هذا واحد الملك في واحد القصر، عنده واحد الخادم ديالو، اي حاجة وقعت في القصر كيقول له فيها خير. المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة، اي حاجة وقعت في ذاك القصر كيقول له سيدونا فيها خير، زعما كيقول له سيدي راه فيها خير، اي حاجة وقعت راه من الخير. واحد النهار عصبو الملك، كان معصب، وجاب هذاك الخادم ديالو حيت والد اليمنى ديالو، قال له سيدي راه فيها خير، ويقول لهم دخلوه للحبس. دخلوه للحبس. الملك غادي مسافر لواحد القبيلة اخرى، وديك القبيلة فيها العديان ديالو، يعني الا مشى تما كيشدوه، هو بغى يتحدى هادشي. الملك واحد النهار تقطع له صبعو، كان راكب على العود ديالو وطاح وتقطع له صبعو، تقطع له صبعو الصغير. مشى عند الخادم ديالو قال على الله يفيدني شوية، هذاك الخبير ديما، هذاك الخادم ديالو ديما تيعاونو. مشى عندو الحبس قال له صبعي شنو، راه من دخلتك للحبس راه صبعي راه مشى ليا. ويقول له سيدي فيها خير، قال لهم خليوه في الحبس ما تطلقوش، قهرني بهاد فيها خير فيها خير. ويمشي لديك القبيلة اللي عندو فيها الاعداء، هما يشدوه اليهود، شدوه، واللي كيشدوه تماك مع دين معاش يقطعوا له راسه. غادن بيه حطوه فوق ديك المنصة اللي كيقتلوا فيها بنادم، والملك ديالهم لاحظ صبعو مقطع، هو يقول لهم هذا راه ما دايش تقتلوه حيت ما مكشاملش. ورجع داك الملك للقبيلة ديالو، وجا لعند ديك الخادم ديالو وقال له فيها خير، وطلقوه وردوه هو اللي اليمنى ديالو ديال بصح، وكلشي طلقوا له في يدو. اي حاجة كتوقع في القصر من الخير، فلهذا اي حاجة وقعت لك راه من الخير، راه ربي عندو فيها حكمه، اي حاجة وقعت من الخير. نبداو القصة الثانية. واحد الراجل كان غادي هو وولدو من قبيلتهم، القبيلة ديال عائلته، يعني قبيلة شوية بعيدة، غادا بواحد الحمار حاشاكم، الاب راكب على الحمار والولد غادي معاه على رجليه. وصلوا للنص ديال الطريق، الحمار هو يعيا، عيا برك صافي، ما بقاش قادر يزيد. والولد تينوضو، الولد تينوضو، ويقول له اب، قال لولدو، قال له ولدي خلي الحمار مسكين هي تا هو راه خصنا نحسو به كيما كيحس بينا هو، حتى حنا خصنا نحسو به. كيقولوا لا حنا خصنا نمشيو داغي، خصنا نحضروا لداك الفرح اللي عند العائلة، وضروري خصنا نمشيو، راه نوصلوا معطلين. قال له فيها خير، كل ما وقع من الخير. سراح الحمار حاشاكم، مشاو كملوا الطريق، كيلقاو ديك القبيلة مضروب فيها الزلزال، وشاف في ولدو وقال له شيشة ولدي كل ما وقع من الخير، فلهذا كل ما وقع لك من الخير. حتى لهنا كيسالي الفيديو الخوت، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنساش تبارطاجي الفيديو وتخلي لي شي commentaire يكون تحفيزي، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وكان معكم امين العبيدي.